صباح الياسمين. النهارده صحيت او صحينا، انا ما اعرفش بصراحه، على قصه لقاء الخميسي. انا بصراحه ما كنتش اعرف مين لقاء الخميسي، بس بعد كده لما قعدت ادور عرفت انها ممثله ومتجوزه لعيب كوره او حاجه زي كده. انا يا جماعه عايزه اقول نقطتين، يعني ما اعرفش طبعا علشان انا من كلتوره او من ثقافه مختلفه وعايشه في ثقافه مختلفه، فعشان كده غصب عني ذهني بيجيب المقارنات بسرعه شديده جدا. خلاص، فانا كنت عايزه اقول حاجتين مهمين. الحاجه الاولانيه، دايما انا بلاحظ، وحتى في ناس ممكن تشترك معايا في الكلمه دي، اي ست بتطلع تقول انا جوزي هو احسن واحد في الدنيا، هو العظيم، هو البطل، هو بطتي، هو وزتي، هو مش عارفه ايه، دايما بعديها في مصيبه بتحصل للست دي قولا واحدا. يعني دايما اي واحده بتتقتل بيقعدوا يدوروا على البوستس بتاعها اللي هو قبل الحادثه، فتلاقيه عماله تشكر في جوزها بشكل غير طبيعي. يا جماعه بلاش المبالغه في كل شيء، احنا بشر وكلنا بنغلط، يعني الذكور والاناث بيغلطوا. اقفوا على ارض ثابته، ارض حقيقيه، بلاش حياه اللي هي الخرافات. كلنا بنغلط، اوكي؟ وحتى الواحد لما يعيش مع حد بال20 سنه بال15 سنه ممكن بعد كده يغلط، ده شيء وارد جدا. فيعني ايه، نقلل سقف طموحاتنا، بلاش نخدع نفسنا ونكون عقلانيين في الحكم على البشر. انا بحب انسان، انا بحترم الانسان ده، بس مش لازم اولا ان انا اطلع على السوشيال ميديا يعني اقعد اهلل. وتاني حاجة لازم برضه أكون واقعية شوية. ففعلا دي حاجة أنا لاحظتها كتير جدا. أي حادثة بتحصل بنقعد ندور، أو ناس بيقعدوا يدوروا ويجيبوا بوستس لنفس الست دي مثلا من شهر قبل كده، من شهرين، من يومين، نلاقيها يعني عمالة تنفخ في جوزها بشكل غير طبيعي، وفي الآخر بيحصل اللي يحصل. فلقاء الخميسي كانت واحدة من دول. دي الحاجة الأولانية اللي أنا عايزة أقولها. الحاجة التانية، أنا قلت أشرب كده بقى قبل ما ندخل في الخناقة. أنا بتخيل اللقاء الخميسي دي مثلا متجوزة هنا مثلا في ألمانيا او في اي دوله في الاتحاد الاوروبي، اوكي؟ وبعد كده بعد 7 سنين، يا نهار اسود، اكتشفت ان جوزها متجوز عليها واحده تانية. انا بدون خناق يا جماعه، انا ماليش علاقه بالاديان خالص. انا اتعودت هنا ان احنا نتعامل مع اديان مختلفه. انا حتى ما اعرفش، انا في ناس فعلا حرفيا اعرفهم مثلا من 7 8 سنين ويمكن اكتر، انا ما اعرفش، بس اكيد مش متجوزاهم يعني. بس فعلا انا ما اعرفش ديانتهم، ما اعرفش مثلا حتى اعتقادهم ايه اصلا، هم بيؤمنوا بدين او باله ولا لا دينيين، انا ما اعرفش وما يخصنيش اصلا. يعني هنا ما يخصنيش. فعشان كده انا دايما بحب اكون حياديه في الموضوع ده. انا مجرد ان انا بدي مقارنه، لا اكتر ولا اقل، اوكي؟ لقاء الخميس دي هنا ومتجوزه واحد، اوكي، واكتشفت بعد 7 سنين باي شكل، بشكل ما، ان الشخص اللي معاها ده كان متجوز من 7 سنين، يخرب بيته. اوكي، ايه اللي هيحصل؟ متجوز داخل المانيا او خارج المانيا؟ اه والله العظيم. يعني لو مثلا هي هنا في المانيا وجابت عقد جواز من تايلاند، من مصر، من العراق، من اي حاجه، ان جوزها اللي متجوزاه في المانيا هو متجوز خارج المانيا، وقدمته للقضاء، ايه اللي هيحصل يا جماعه؟ ايه اللي هيحصل؟ في واحد هيتعمل عليه حفله حرفيا. هنا الحاجه الاولانيه، ده هيبقى طلاق قدام المحكمه، فهتاخد نص كل شيء، اوكي؟ نص ثروته، نص كل شيء حرفيا. الحاجة التانية، هترفع عليه قضية تعويض. قضية تعويض بقى ايه يعني؟ بلغة السوريين اخواتنا، هتشلحوا النص التاني، ولو ما قدرش يدفعه هيدخل السجن، اوكي؟ او الدولة هتدفعه بدلا منه، وبعد كده هيحجزوا على كل حاجة لغاية ما يشتغل كده ويسدد كل حاجة، ولو ما عرفش هيدخل السجن. الحاجة الثالثة، هتاخد حضانة الأطفال. الحاجة الرابعة، المحكمة هتلزمه إن هو يصرف على الأطفال بجزء، أوكي؟ بالجزء اللي هو العادي، ما عرفش برضه نفس الشيء، الدولة هتدفع بالنيابة عنه. ده هنا في ألمانيا. في دول تانية أوروبية الشخص ده بيتسجن، هيدفع الجزء بتاعه للأطفال، الدولة هتدفع الجزء بتاع الراجل للأطفال لغاية ما هو يعرف يسدد، يعني هيبقى دين على الدولة، أوكي؟ انا قلت ان هو هيتسجن، هيتسجن 5 سنين. يعني انا نسيت اقولها دي، مع ان دي اكبر حاجه. اي شخص يا جماعه هنا يتجوز 2 أو 6 أو راجل، اوكي؟ يعني في ستات برضو مجنونه ممكن تعمل حاجه زي كده، يعني رجاله مش بس هي المجنونه. تتجوز مثلا واحد تاني او حاجه،
ويثبت ذلك هيروحوا في 60 داهية، هيتسجن 5 سنين قولا واحدا، 5 سنين. ده غير طبعا قضايا الطلاق وقضايا التعويض والأطفال وكل ده. بس أول حاجة كده يدخل السجن، وبعد السجن بقى نشوف بقى إيه بقية القضايا هنخلصها إزاي. الحاجة التانية طبعا لو اتجوز أو لو أراد إن هو يتجوز، أعتقد إن هو يفقد الأمل إن هو يتجوز تاني. طبعا الزوجة التانية هتعرف، لأن هنا لما بيتجوزوا بتبقى كل حاجة واضحة. يعني أعتقد مش زي مصر، هنا بتبقى الأوراق واضحة إن الشخص ده اتجوز قبل كده أو ما اتجوزش قبل كده. يعني مش شرط إن الزوج أو الزوجة يقعدوا يدوروا، ولكن هي بتكون مثبتة في أوراق الزواج إن الشخص ده متجوز قبل كده أو عنده أولاد أو ما عندوش أولاد، يعني موجودين في الورق اللي هم بيمضوا عليه للجواز. طيب فالباشا هيشرف السجن وهتاخد تقريبا كل حاجة وبس كده. ويعني ايه سلم على الشهداء اللي معاك. دي الحقيقه هنا فعلا يا جماعه، ده فعلا اللي بيحصل هنا. انا حتى كنت فاكره حتى كمان لو مثلا كان لسه متجنس مثلا، بس في اول 10 سنين ممكن يسحبوا منه الجنسيه، لان هو كده هيتسجن 5 سنين، فممكن يسحبوا منه الجنسيه. في دلوقتي حتى قانون جديد في البرلمان وفعلا تم تنفيذه في بعض الدول الاوروبيه، اعتقد اسبانيا يمكن، انا مش متاكده، ان حتى لو الراجل والست عاشوا مع بعض بدون جواز، اللي هو فرويندشافت، يعني اصحاب، اوكي، ان بعد مده معينه مثلا بعد 3 سنين بعد 5 سنين برضو المحكمه بتحكم ان هم يتقاسموا كل شيء. يعني مش بس جواز على الورق، لا ده هو 2 عاشوا مع بعض فتره، فمعنى كده ان هم عندهم التزام تجاه بعضهم، فما بيفقدوش حق بعض. على فكره الست نفس الشيء، يعني هي برضو لو كانت غنيه او حاجه هو برضو بياخد نص على فكره كل حاجه يعني. فهي يعني دايما بيدوروا هنا على اللي نفس مستوايا، نفس مستوايا الاجتماعي، نفس مستوايا العلمي، نفس مستوايا، علشان ايه ما نخدعش بعض يعني. بس الست يمكن بسبب الانجاب، بسبب الموضوع ده، فبتقعد فتره شويه في البيت، ممكن سنه سنتين، هنا مش بيحبوا يعني الخلفه كتير. والرعايه والتربيه بتكون مشتركه، يعني ما بيكونش واحد بس هو المتولي الرعايه، ولكن هما الاثنين. لو انتوا مثلا نزلتوا في الجارتن، في اللي هو في الجناين او كده، هتلاقي الرجاله مثلا شايله الاطفال لوحدها وعماله تفسحهم وعماله تاكلهم وتشربهم. هنا التربيه مشتركه، عشان كده الحضانه مشتركه. هي الجواز هنا عباره عن شركه ما بين طرفين، مفيش طرف ثالث داخل في الموضوع. ومش بس كده، يعني مش بس كده، هو اصلا هيكون مهان، الشخص ده راجل او ست هيكونوا مهانوا اصلا في المجتمع. زي مثلا اللي حصل في امريكا من قريب، ان كان في واحد كان حاضن السكرتيره بتاعته في ماتش كوره تقريبا او حاجه زي كده، اتفضح. يعني مراته قدمت طلاق وهو اتفضح بمجرد حضن، يعني مش متجوزين، ده مجرد حضن بس قدام العامة. وطبعا هي برضو فقدت، حتى المجتمع بينتقد زي ان هو شايف ان مؤسسة الزواج هي عبارة عن انثى وذكر، مفيش اي حد ثالث يدخل معاهم. فحد يكسر حاجة زي كده، هي مؤسسة مقدسة، اي شخص يدخل مخالفة لذلك يعني ايه بيودوه ورا الشمس. طبعا يا جماعه برضو هرجع واقول انا ماليش علاقه بالاديان، انا لا بتكلم في الدين ولا بتكلم في السياسه، انا من خلفيه، انا من اصول مصريه عايشه هنا في المانيا، فعشان كده عندي دايما مقارنه غصب عني والله العظيم. يعني لما بقرا الخبر كده بقعد كده افكر مع نفسي ايه اللي يحصل لو ده كان حصل هنا، او العكس حتى. يعني مثلا لو جريمه حصلت هنا اتخيل مثلا لو حصلت في مصر مثلا او في دوله عربيه، ايه الكونسيكونسز او اللي هو التبعات بتاعه الجريمه دي او بتاعه الشيء اللي حصل ده. فيعني ايه، يا ريت تتقبلوا او تفهموا انا بتكلم في ايه. اوكي بس كده. فدي حاجتين انا حبيت ان انا اقولهم. حتى انا لاحظت هنا ان كتير، يعني في بنت اعتقد السنه اللي فاتت او 2025 او 2024 هي كانت لسه جايه طازه من مصر، يعني حرفيا يعني لسه ما بقالهاش شهر تقريبا او شهرين، لسه حتى ما عدلتش حتى الشهاده بتاعتها ولا اي حاجه. فكانت مرتبطه بواحد، فهي بتقول لي ان انا بقنع دلوقتي ان احنا نتجوز مدني، انا مش عايزه اتجوز غير مدني. هي بقى خلاص مسكت فيها وهي دي، يعني هي دي. وانا اعتقد حتى ان هي ما عندهاش ربع المعلومات اللي انا قلتها بس في الفيديو ده. فانا طبعا عارفه ان الرجاله عمرها ما تشير حاجه زي كده. هو يعني فيديو لطيف شويه بس يعني حبيت ان انا اقول رايي. خلاص طبعا برضو مع احترامي لكل المعتقدات، بس الناس بتختلف. وانا دايما بقول ان الدين يا جماعه دي حاجه بين الانسان وبين ربنا، بين الشخص اللي هو بيعتقده، يعني مش ملزمه لشخص اخر.
بس انا بحترم الناس، فطبيعي ان انا احترم المعتقدات بتاعتهم، لكن نفرضها لا. يعني انا لا احب اي فرد. بس وهرجع واقول تاني، انا بحب بس اقارن ما بين المانيا ومصر غالبا لما بشوف مثلا اي حادثه او حاجه. الحاجه الاخيره يا جماعه، خليكم دايما في ارض الواقع، كلنا مليانين اخطاء وعيوب، مفيش حد كامل فينا خالص. فيا ريت حتى ما تبجلوش في نفسكم قوي ولا تبجلوا في شخص اخر، لان انتوا ما تعرفوش الظروف في ايه. في ناس بتعيش بال20 وال30 سنه وبعد كده يحصل ظرف كبير جدا يظهر معدن الانسان. اوكي، يظهر معدن الانسان. في نساء كتيره جدا ضحت حتى باعضاء، اوكي، وبعد سنوات من الخدمه والتعب رماها وراح يتجوز واحده تانية خلاص. او العكس، هنا بقى نشوف العكس. يعني هنا النساء بصراحه زي الرجاله بالظبط. في ناس كتيره جدا انا اعرفها نساء جوازتهم جالهم مثلا كانسر او حاجه، الست سابته قولا واحدا، يعني ما فكرتش مرتين حتى. ولما نسالها تقول ما هو لو ده حصل لي انا ما هي برضه هيسيبني. فيعني المعامله بالمثل. فيا جماعه احنا ما نعرفش ظروف الحياه ماشيه ازاي، ما نعرفش مين الانسان فعلا الامين اللي فعلا هيقف معانا في وقت الشده، ومين الانسان اللي هيرمينا للتهلكه او في الوقت الصعب. عشان كده بلاش نبالغ لا في تقييم نفسنا ولا في تقييم الطرف اللي جنبنا. ممكن نحبه ونحتويه ونتعامل معاه باحترام شديد جدا، لان مفيش اي علاقه بتتبني الا بالاحترام خلاص. ولكن بلاش المبالغه، لان المبالغه في الشيء بيبقى رد الفعل او النتيجه مبالغه برضه. فاللي بتحب قوي بتقعد تنفخ في جوزها قوي قوي قوي، بتاخد يعني برضو الصعقه قوي قوي قوي. فيعني ايه، خلينا كده عقلانيين. بس كده، صباح الخير.